السلام عليكم. مسجول في اللون فلاشين حمزة دي زد برو. اليوم نديرو لا فيديو على جهاز جيون 2500 اش دي بليس. نديروه لابونمون تاع الاس دي اس عام. درناه ديجا اناني اس دي اس وخلصت لابونمون. دروك نحبو نرونوفليو لابونمون تاع الديكودير. لازم لك تعقب لا ميزاجور 1.75 اش دي بليس، لا فيرسيون 1.75 باللاودر. راهي دروك راني نعقب لا ميزاجور 1.75 باللاودر للجهاز 2500 اش دي بليس. هاي ولينا تلفاز، هاي جيون 2500 اش دي بليس عقبنا 1.75 باللاودر. دروك باش نحيو الشيب اي دي والسيريال نمبر. دروك نروحو لازم نديرو يو اس بي، اهو يو اس بي في الديمو، ونروحو اكسبانسيون ندخلو يو اس بي ونكليكيو في الريموت كنترول. كليكي سات 2415 سات 2415. اهو الشيب اي دي، الشيب اي دي نديو الشيب اي دي 0 اكس، ما نديروهش منا او وطلع. وهذا النيميرو السيريال، نيميرو السيري. دروك نروحو الكمبيوتر ونديرو مع لوجيسيال تاع اس دي اس بلاتيني. دوك ولينا البيسي، هاهي لا ميزاجور 1.75، لا ميزاجور عادي ماشي بلاتيني، هذه اللي نعقبوه في البرنامج تاع بلاتيني. دوك نروحو للوجيسيال اس دي اس بلاتيني، كليكيو عليه ونروح اوبن باش نجيبو لا ميزاجور 1.75 2500 اش دي بليس. هاهي لا ميزاجور نكليكيو عليها اوفير. هاهي دروك نروحو لا دات. اليوم رانا 0306 2019، نديروها 0306 2020 une année d'abonnement 2020. وهنا نديرو شيب اي دي، شيب اي دي نديرو هنا. خاوتي ما تنساوش تابونيو في لاشين حمزة دي زاد برو، لايك للفيديو وبارطاجي ماكسيموم. اللي عنده مشكل يكتبنا في الكومنتير، اللي حب ما يعرفش يرونوفلي يبعثنا نيميرو السيري تاع الديمو تاعو ونرونوفليه والايميل ونرونوفليه عادي نورمال. هنا نديرو نيميرو السيري، السيريال نمبر نديرو هنا. بعث لي نيميرو السيري في الكومنتير والايميل باش نبعثلك لي دو ميزاجور او دو وديرهم في لاك اليو اس بي وعقبهم في الديمو وخلاص. الديمو تاعي سي 10000 اش دي بليس، قلبتو 2500 اش دي بليس بلا ميزاجور. بالك تقولوا هذا الديمو ماشي هذاك ولا 2500 ولا ماشي 2500. هنا دروك نديرو اس دبليو 2، كليكيو في هذه و اس دبليو 1، كليكيو في لي دو و شارج، كليكيو سور شارج ونستناو نتيليشارجي لي دو ميزاجور او دو. قبل ما نعقبو لي دو ميزاجور هادو نديرو 1.75 في اليو اس بي ونعقبوها الاولى نورمال ماشي بلاتيني. نعقبو لا ميزاجور 1.75 فلاش ديسك ونديرو كابل انترنت
الديمو، ما يصرالك حتى مشكل، ما كانش لا رسالة هذيك تاع اس دبليو ولا. تبع الطريقة كيما ندير وترونوفلي نورمال 100%. دونك نسناو يتيليشارجيو لي دو ميزاجور تاع بلاتيني. ودوك الديكودر راه يمشي، ها هو لي دو ميزاجور اس دبليو 1 و اس دبليو 2، والديكودر راه يمشي دوك في او تي سات 21. او تي سات 21 يمشي عادي نورمال. دروك نكليكيو سور الفيشي هذا اللي تيليشارجينا، نلقاو لي دو ميزاجور هادو نديروهم في فلاش ديسك ونروحو للديمو. دوك رانا في الديمو، نروحو اكسبانسيون USB تعقب لا ميزاجور هذه 1.75 الاولى، ومن بعد تعقب SW1 هذه، ومن بعد يطفى الجهاز يعاود يشعل، تعاود تعقب SW2. نروحو نشوفو لابونمون، بالك تقولوا راني نلعب ولا. كليكيو F1 مود SDS انفون. هاهي يا درناها في البيسي 3 جوان 2020. هاي 3 جوان 2020. ما كانش حتى مشكل، درنا لابونمون عام اسونسيال. اللي عنده مشكل يبعثنا يكتبنا في الكومنتير، وما تنسوش تابونيو في لاشين ولايك للفيديو، وسلام.